جاية جاية جاية، الثورة جاية جاية، قتالين أولادنا، سراقين بلادنا، قتالين أولادنا. نطالب من الدولة انها تفيق على وضعها شوية، ومن الرئيس قيس سعيد بالرسمي مش يتلاهي بالزيتون ولا باش تشنية زرع الأشجار في تراوين وكل، وولادنا مشاو ماتوا هكاكا. بصراحة ما يجيش يدفنوا ولادنا في مقبرة الغرباء وكل شيء، وفي الاخر يجي يوصل معناتها يقول لي رحم عليهم ويقول لازمنا نمشيو نشوفوا شنو حكاية الحرقه. ما هو شوف علاش انت الولاد ماشيين يهاجروا، ماشيين يمشيو لبلاد اخرى، يمشيو يخاطروا بالموت. ما هو افهم عليه وافهم كيفاش تقتلوا. فما ذهب الاسود في زرزيز يهزوا فيه، ما قلنا لكم حتى شيء، قلنا لكم يجينا الرئيس باش يشوف المشكلة متاعنا ويشوف، اعطونا صغارنا، ما طالبين حتى شيء، اعطونا صغارنا باش ندفنوهم. كيف هذه السلطة أو هذا النظام يدير ظهره إلى شعبه وإلى الناس اللي انتخبته والناس اللي حطت فيه ثقة. وفي واقع الأمر أنه هذا ليس غريب على هذه السلطة، اعتقادا مني أنه كل ما يقع اليوم من قضايا اجتماعية وقضايا سياسية وقضايا حقوقية هي في الواقع مسؤولة عليها هذه السلطة. اليوم مسألة جرجيس هي مسألة ليست بمسألة عابرة، بقطع ما هي مسألة جوهرية تؤكد بما لا يدعو إلى الشك أنه هذا النظام لا علاقة له بهذا الشعب ولا علاقة له بما يحدث ضمن هذه البلاد. بالحق حاجة تأسف، راهو اللي صاير في البلاد هذيا حاجة تأسف على الآخر على الآخر. شنو ولاد بلادنا الكل معناتها مشاو، ما بقى حتى حد فيه. شنو أمهات حزينة على أولادهم، كلنا حزينة بالرسمي، كلنا حزينة. حسوا بالرسمي بالوالدين مساكن شنو عانيوا وشنو قاسيوا وكهو. المركب الذي احتوى حارقي جرجيس كان في الواقع قد ضرب بمفعول قرار قد يكون قرار سياسي. اليوم 45 يوم والعباد معتصمين ولا واحد جي عبرنا، ما طالبين حتى شيء. احنا كنا باش يجينا حاجة مشكلة صغيرة باش نقولوا يا رئيس باش يجينا يجري. رئيس جيل جربة 45 كيلومتر ما بين جربة وزرزيس وما عبرناش. هيا قلنا خلينا نمشوا لحني سلميين، مشينا احنا يدينا ما فيهم حتى شيء، مشينا لعظنا وقفونا في ارضنا، وقفونا في القنطرة في ارضنا، لعظنا يضربوا فيهم العباد سلميين ما عندهم حتى شيء بالمونوتوف و périmé. المونوتوف لا يزي، مونوتوف لا يزي، périmé. العباد معناتها مش لاقي حتى كباش تغسل وجهها، الناس كلها معناتها في الصحراء. عيب ما يجيش هذا وما يزيدكش زيادة. روحوا تزرزيس وباقي القول العباد تضرب شيابينا وعزايزنا كلهم في السبيطار، السبيطار ما عادش لاقي وين يحط. الحاكم للحكومة ليس المنظومة. 10 مازالوا مفقودين، اللي ماتوا هم 18، هم 10 مازالوا مفقودين. وراك سيدي ما حسبناش اللي قالوا هم هذا كائن بحري، كائن بحري احنا ما نعرفوش كائن بحري. ال bébé صنفوه بكائن بحري. بعد هذا اش مازال؟ اش مازال؟ احنا رانا 99% مواطنين بزرزيس راهو صوتوا للسيد الرئيس قيس سعيد. يا سيد الرئيس شبيك ما عبرتناش؟ يا سيد الرئيس تعالنا. وتوا اللي يتكلم معناتها في التلفزة ولا على الفيسبوك يشدوه يقول له تعالى باش نوقفوك. علاش باش يوقفوهم؟ اش عملوا هم باش يوقفوهم؟ يا اخي هم قاعدين يضربوا بالمونوتوف périmé، يوقفوهم هم، يوقفوا شباب زرزيس كله، نوقفوا لهم حنين العزايز. وما كانوش.